الرضيعة طلع لها حصة مع الشامي. Bonsoir. Bonsoir، كيفك؟ شو عم شوفك مع baby صغير؟ Yes، صراحة دق خلق كثير بالبيت وقلت بدي اجي خلص. بيتفاعل مع اغاني الشامي؟ ايه، لانه كثير بيسمع منهم بالبيت. Yes. شو بتحبي تقولي له للشامي؟ بنحبك كثير كثير كثير، وان شاء الله بس يبني اكبر بدي يصير مثله. لأن الله يا رب خي، ان شاء الله يا رب حبيبي، الله يخلي لك. حبيبة قلبي، thank you، يعطيكم العافية. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. عم شوفك بحفل الشام اليوم بأعياد بيروت. مزبوط، يعني صراحة نحن جايين من الشمال وحبينا نجي نحضر الشامي، بنحبه ولأنه هيك شاب بأول عمره وهيك بنحب نشجع الشباب. وشو رأيك بمهرجانات اللي عم بتصير بأعياد بيروت؟ يعني صراحة يعني أحلى شيء بالمهرجانات إنه هيك حاسين شوي في سلام بلبنان، نحن كثير مشتاقين لهيدا الشيء، إن شاء الله يا رب هيك ما بقى يصير في حرب ونضلنا هيك حاسين بهالسلام ونحس بالمهرجانات والفرح. Bonsoir. Bonsoir. من وين جاية تحضري الشامي؟ أنا جاي من الإمارات تحضر الشامي. شو بتحبي تقولي؟ بحب أقول له إنه بنحبك كثير، وأنا بحبك كثير شخصيا، وأنت أمل الشباب، وخليك هيك بهيدي القوة ولتقدم أكثر وأكثر. أنت بتحبي الشامي؟ ايه كثير. شو بدك تقولي له؟ بدي أقول له إنه كثير بحبك، وكان جاي على بالي أتصور معك. We love you شامي. Hi hi، بتحبي هالقد الشامي؟ بعشقه. ايه بدك تقولي له؟ أنا كثير بحبك يا شامي، جاي على بالي أتصور معك وبعشقك. ما صار لك تتصوري بعد؟ أنا عرفت إنه جاي أنت بس تتصوري معه. ايه كمان؟ لا ولا غني كمان. بتغني معه؟ Bonsoir. شو ابيض على الصورتي مع الشامي؟ اكيد. اكيد عارفين رح يلبس ابيض؟ حسيت. هالقد بتحبوه؟ اكيد. ما كنا شو بتحبوا تقولوا له؟ انه نحن بنحبه كثير ويضل هيك. Thank you.